بالياس قبل ما يصير فنان كبير وينسانا. ياهو انساك ده كلام. لا ما احس اني ما سمعت زين، يعني لو تغنيها افضل. انا لو انسى الناس. يقول الشاعر وش ذا؟ ايش ذا؟ ايش ذا؟ يقول الشاعر وش ذا؟ يده طقت، طبعا طق عادي يعني. ف وساقها علي ان انخلع. ليش قلت انخلعت؟ ليه؟ انزل لهم الفيديو كامل؟ خلاص خلينا نكمل. يلا بس يلا. عندنا فقريبا عيني لو مرتاح واعتبره حب وراح وانساني عن نفسي مش انساك. روح دلي افتكرت حبيب بيقول لي كل نصيب يا قلبي عن نفسي مش انساك فعز منام. غني لنا شيرين. شيرين تبغى على بالي على بالي كده على بالي إيه. على بالي ولا انت داري باللي قرالي والليالي سنين طويلة قلتها لي ينشي غالي بكل كلمة ترى. بس من النوع اللي ما يحب احد يلخمه ويطلب اغنيه وهو يصور، لكن بطلبك اغنيه مو عشاني، عشان امي. تستاهل. محمد عبده. محمد عبده. كل شي حالي ذاكرني بالشاي، الله حتى صوتي ودمعتي ضحكتي. لك فيها شاي. لو تغيب الدنيا عمرك ما تغيب. شوف ترى حالي يلا خلني اطلع كلمات. كل شي حولي ذكرني بالشاي، حتى صوتي وضحكتي لك فيها شاي. لو تغيب الدنيا عمرك ما تغيب. شوف حالي من تطري علي إلا ما كنت إلا ما كنت كلها مشتاق لك. هذه الاغنيه مو عشاني، برضو عشان ابوي. نبغى ترافيس سكوت. عبادي الجوهر قلت. عبادي الجوهر. عطنا العبادي. قالوا ترى ما لك امل في قربها، لو يوم ابعد وجنب دربها. هذا هو المقسوم. قلت اتركوني واسكتوا خلوا العتب واللوم. قلت اتركوني واسكتوا خلوا العتب واللوم. قدني غرقت في بحرها نادي في دلهم بذكركم يا جماعه العروضات اللي صايره في نايس 1 خصومات توصل 70%، وكمان حطوا لي كود MSB 99 يخصم لك 10% على المنتجات الغير مخفضه. MSB 99 استغل العرض. لكم اعتراف، انا طايح على اغنيه. شوفوا الاغنيه دخلت مخي خلاص. اللي مو ذوقه هالاغنيه يسوي سكيب، لا يجي يتكلم معي كثير. أنا إنسان في طبعي خجول،
لكن معاها كسرت كل ارقامي زمانه ملعون لي ملعون ونفت عين انا انسان في طبعي هجون لكن معاها كسرت كل ارقامي زمانه ملعون لي ملعون ونفت عين. نتكلم على هذه بعدين، بس دحوم ما انك دخلت نادي جبت لك هالشوز. دخلت نادي ايش دخل الشوز؟ هو الشوز عشان نلبسه في النادي. انت بطيء استوعاب. حلوين، ايوه هذا لك. ومرة كبير بس هذا حاجة ورجل. عارف اذا ما عجبك الشوز وناوي تغيره ترى عادي تقدر تغيره، بس لا تشيل الستيكر اللي عليه. هذا؟ اي بس انت جربه، شوف عجبك نشتري، ما عجبك تقدر تغيره as you like. ايش قاعد الله هذه بس كسرت كل ارقامي زمانه ملعون لي ملعون ونفت عيني كسرت كل ارقامي. نجري كلوزت هي خدمه جديده قدموها نجري، ان انت تطلب الشوز اللي انت يعجبك يوصلك لين عندك، تجربه تشوف خامته، اعجبك تقدر تدخل تشتري، ما اعجبك تقدر تدق على كابتن نجري يرجع يستلمه منك. خلاص والله جودته حلوه، عجبك ولا لا؟ تحمست 80 بس. هذا في كود خصم يخصم لك 100 ريال، تدلل استخدمه لما تيجي تشتري واستغل هالعرض واستفيد ولبس العافيه. هذا في كود خصم يخصم لك 100. خلونا نفتحها كويس عشان ما تنشق، عشان اذا ما عجبتنا نرجعها ما فيها اي ضرر. بعد ما جتك المنتجات وبعضها حبيتها وبعضها ودك ترجعها عشان المقاس ولا عشان ايا ما كان، نروح هنا عند الحساب ونروح طلبات التجربة، نروح لرقم الطلب حقك تدخل عليه تشوف الاشياء اللي عجبتك تحط عليها شراء، واللي ما عجبتك تحط عليها استيراد. انا صراحة عجبني البنطلون اللي هو الشورت، مرة عجبني تيشيرت البرتغال من زمان ودي فيه، تيشيرت بوما. بعدها نحط اتمام التجربة المجانية وكذا نروح ندفع. عليكم مساء الخير. اليوم بقول لكم قصة قريتها قبل شوي، كانت غريبة، حتى قلتها لإلياس ما استوعبها من أول مرة، فبقول لكم إياها. قصة الغريب. القصة إنه في أم صينية خطبت ولدها، في يوم زفاف ولدها اكتشفت في العروسة وحمة في اليسار، فسألت الأم والأب وقالت لهم هذه البنت متبناه، يعني هل هذه أنتم تبنيتوها؟ إيش كان الرد؟ وكانت مثل الصاعقة على الأم والأبو، بأنه هذا كان السر هم ما طلعوه ولا قد يتكلموا فيه، فتفاجأ الأم والأبو إنه أحد سألهم هذا السؤال. شوفوا إيش الرد. يوم زفاف هذا الرد كان حق الوالدين يقولون نعم متبنى. أم الولد العريس قالت هذه البنت هي بنتي، وعرفتها عن طريق وحمة، وتخيلوا انها البنت رجعت لامها في زفافها اللي على الزوج، ويعني ام الزوج قالت هذه الوحمة هذه بنتي انا، فاكتشفت انه هذه امها يعني، فقالت لكن الزواج يقدر يتم. ليش يقدر يتم؟ قالت لانه اصلا الولد انا متبنيته، فكملوا زواجكم لكن الحمد لله رجعت لي بنتي. صرحت البنت قالت انه انا فرحتي بلقيا امي كانت اعظم من زواجي. القصة ليش لخمة وغريبة؟ ان الزواج تم والولد طلع يعني ما هو ولد الام، يعني الام تبني الولد، لكن لقت بنتها اللي هي المفروض انها تكون عروسة ولدها، دارت شيء غريب. قلتها للياس قبل شيء هنك، قال طيب الولد طب ايش راح. اشكال في السرقة، اشكال عجيبة عجيبة عجيبة. يعني برضو اليوم دق علي رقم قبل ما اصحصح واطلع لكم بهذا المنظر، لأن صراحة كان نفسيتي زبالة، كل شوي انام يجيني اتصال. فايش السرقة الجديدة اللي جاوني فيها؟ ايش هي؟ انا نايم حالي حن نفسي، دق علي واحد ثاني هندي يتكلم سعودي، قايم يسفل يا حرامية يا مدري ايش، جيب يلا انت حول فلوس. انا كم فلوس انت؟ قال احول 10,000.
يا اخي اجي افجر وجهك انت ولا شو اسوي؟ قفل قفل. يعني ايش المصيبة هذه اللي انا طايح فيها؟ ما ادري، كل شوي جاي واحد داق والثاني يجي يدق علي يسفل فيني. ايش في؟ يعني الواحد ما يعيش حياة حلوة يعني، ولا لازم مصايب مصايب مصايب؟ شنو يعني؟ عشان ما